السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصايا مهمة للشباب. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بما نقول ونسمع، وأن يجعلنا وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. هذه الكلمات وهذه الوصايا موجهة للشباب، ولكن ليست فقط للشباب وإنما للجميع، وإنما خصصنا الشباب بهذا الكلام لما ورد في كتاب الله عز وجل وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم من تخصيص لهم، لأنهم عماد الأمة، وهم الذين تقوم عليهم الحضارات، وهم الذين يدعون إلى الله تبارك وتعالى ويعيشون مرحلة القوة التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه. وهذه الوصايا موجهة للشباب من البنين والبنات، الشباب والفتيات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلحهم وأن يصلح أولادنا وأولادكم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يقول: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم صلى الله عليه وسلم: شاب نشأ في طاعة الله. نسأل الله يجعلنا وإياكم منهم. نشأوا في مساجد الله تبارك وتعالى، يقرؤون كتاب الله عز وجل ويتلونه آناء الليل والنهار، يحافظون على أسماعهم وعلى أبصارهم وعلى سمعتهم، لأنهم يريدون ما عند الله تبارك وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر يقول: اغتنم 5 قبل 5. وذكر منهم صلى الله عليه وسلم: اغتنم شبابك قبل هرمك. فلا بد بعد الشباب من الهرم، لا بد من الكبر، فيستثمر الشاب هذه الفترة في طاعة الله تبارك وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر يقول: لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4. وذكر منها صلى الله عليه وسلم: وعن شبابه فيما أبله. هذه المرحلة، مرحلة الشباب، ماذا أبليتها فيه في طاعة الله سبحانه وتعالى أو في غير ذلك؟ الله سبحانه وتعالى يقول في هذه المراحل التي نمر فيها جميعا: الله الذي خلقكم من ضعف، وهو ضعف الطفولة. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، وهي مرحلة الشباب، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. فالشباب مرحلة القوة بين ضعفين، بين ضعف الطفولة وبين ضعف الشيخوخة والكبر. إذن هذه مرحلة يجب علينا أن نستثمرها في طاعة الله تبارك وتعالى، لأن الإنسان قد يكون في البداية غير مكلف، وأيضا إذا كبر فلا يستطيع أن يؤدي الأعمال التي كان يؤديها وهو كبير في السن. أيها الأحبة، ما هي الوصايا التي أوجهها لنفسي وإن كنت تجاوزت مرحلة الشباب؟ لكن ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. أولا، حافظ أيها الشاب، أيها الفتاة، على توحيدك وعلى إسلامك وعلى عقيدتك وعلى إيمانك. على توحيدك
أن تفرد الله سبحانه وتعالى بالعبادة، وإسلامك أن تستسلم لله تبارك وتعالى بالتوحيد، وأن تنقاد له بالطاعة، وأن تخلص من الشرك. والعقيدة هي التي يعتقدها الإنسان في نفسه بينه وبين الله تبارك وتعالى، ويعقد عليها التوحيد والإسلام والإيمان، أن تغرس في قلبك الإيمان بالله تبارك وتعالى والخوف منه والخشية لله سبحانه وتعالى جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. اعبدوا الله أي وحدوا الله تبارك وتعالى وأفردوه بالعبادة. عندما أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى قريش كانوا يعلمون أن الله الخالق، وأن الله هو الرازق، وأن الله هو المحيي، وأن الله هو المميت سبحانه جل في علاه. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله، ولكن لم يفردون الله سبحانه وتعالى بالعبادة، فكان حول الكعبة 360 صنما يعبدونها من دون الله تبارك وتعالى. إذن أيها الأحبة، نوجه توحيدنا وعبادتنا وصلاتنا وأعمالنا لله تبارك وتعالى، ولا يكن لأحد فيها حظ ولا نصيب. ويقول الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم على النار، إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. محرمة. والله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تحافظ على إسلامك وعلى عقيدتك وعلى توحيدك وعلى إيمانك حتى تلقى الله تبارك وتعالى. فمن لقي الله موحدا دخل الجنة. نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة. هذه الوصية الأولى، وهي الأساس الذي نبني عليه ما بعدها. أيضا الشاب والشابة يعتز بدينه ويعتز بإسلامه ويرفع رأسه شامخا في السماء، لأنه من أتباع محمد صلى الله عليه وسلم، ومن أتباع هذا الدين العظيم الذي هو دين الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. إن الدين عند الله الإسلام، منذ آدم إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يرفع الإنسان رأسه عزة وفرحا وفخرا وتيها بأنه يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ويقول الله تبارك وتعالى: فإن العزة لله جميعا، فإن العزة لله جميعا. ويقول الله تبارك وتعالى عن المنافقين: يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. إذن العزة لله، العزة لرسول الله، العزة للمؤمنين الذين هم من أتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. الوصية الثالثة: عليك أيها الشاب وعليك أيها الشابة والفتاة بالاهتداء والاتباع لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. يقول ابن القيم: ليس العجب أننا كبشر نحب الله، فخيره سبحانه وتعالى علينا نازل، وهو الذي خلقنا، وهو الذي رزقنا، وهو الذي يحيينا، وهو الذي يميتنا، وهو الذي سبحانه وتعالى أعطانا الأولاد وأعطانا الخيرات والنعم. لكن العجب أن الله سبحانه وتعالى الغني الكريم يحبنا،
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. فمن أراد محبة الله فليتبع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام: كلكم يدخل الجنة إلا من أبى. قال: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. إذن نتبع النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان يتبع النبي صلى الله عليه وسلم في كل شيء، يريد أن يكون تابعا للنبي صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. قال العلماء: السنة أي سنة النبي عليه الصلاة والسلام كسفينة نوح، من ركب فيها نجا ومن تخلف عنها هلك. إذن نتبع سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، هناك بعض المظاهر أنبه عليها وقع فيها شبابنا، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يهديهم وأن يهدينا وإياهم، فنحن نحتاج إلى الهداية في كل وقت وفي كل حين، لكن ننبه على هذه الأمور لأننا نحبهم ونجلهم ونعلم أنهم يحبون الله ويحبون رسوله صلى الله عليه وسلم. أولا من المظاهر القزع الذي يفعلونه في رؤوسهم بحلق جزء منها وترك الجزء الآخر، بعضها طويل وبعضها قصير، وهذه مكروهة في أدنى حالاتها. ولذلك أيها الأحبة نكون من أتباع رسولنا صلى الله عليه وسلم، ويكون إنسان عندما يحلق شعره فيكون متساوي أو يتركه كامل كما كان يتركه النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنه مخالف الآن للمجتمع، لكن أن يتركه كما كان النبي عليه الصلاة والسلام حتى يأتي الحج فيحلقه صلى الله عليه وسلم. من المظاهر كثرة اللعن بين الشباب، واللعن هو الطرد والإبعاد عن رحمة الله تبارك وتعالى. يتلاعنون فيما بينهم، يلعن بعضهم بعضا ويلعن بعضهم والدي بعض والعياذ بالله، وهذا محرم في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. من المظاهر الصحبة السيئة، تجد أن بعض الشباب يجتمعون مع صحبة سيئة فيكون بينهم أمور كثيرة، حتى أن الإنسان لا يعلم إلا وإذا به يعني في بعد عن الله تبارك وتعالى، الوقوع في المحرمات وفيما لا يرضي الله سبحانه وتعالى بسبب هذه الصحبة السيئة. من المظاهر كذلك السهر الطويل خارج المنزل. نعم، الإنسان يسهر مع زملائه، يسهر مع أصدقائه، لكن هذا التطويل في السهر ولو كنت فارغا ولو لم يكن عندك عمل في اليوم التالي، ولكن لا بد الإنسان أن يرشد هذا الأمر ولا يسهر السهر الطويل الذي يضيع عليه الصلوات ويقع فيما حرم الله تبارك وتعالى. من المظاهر لبس السراويل القصيرة ويمشي بها في الشارع وفي السوق بشكل عادي، يعني الإنسان ما يتخيل أنه يمشي في السوق ويعني سرواله فوق الركبة. ما هذا مخالف لسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأيضا مخالف للأعراف والتقاليد التي نشأنا عليها. ولذلك أرى بعض الشباب وفقهم الله تجد أنه يعني يلبس هذا الثوب القصير، ولكن إذا جاءت الصلاة بعضهم معه وزرة، وجزاه الله خير، يعني هذه خطوة طيبة، فيلبسها الوزرة فوق السروال القصير، ثم يأتي ويصلي صلاة الفجر أو صلاة المغرب أو صلاة العشاء، وهذا صحيح لستره للعورة، ولكن هذا مخالف لسنة النبي عليه الصلاة والسلام. أقصد أن يكون يعني سرواله قصيرا، وكما تعلمون أن العورة من السرة إلى الركبة. من الوصايا أيها الأحبة للشباب الصلاة وما أدراك ما الصلاة.
كما أوصى بذلك النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغادر هذه الدنيا: الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. وظاهرة النوم عن الصلاة ظاهرة منتشرة بين الشباب، حتى بين من يعد نفسه على الاستقامة. تجد أن صلاة الظهر هذه خاصة في الصيفية يعني ما يصليها إلا مع صلاة العصر، ولحقت أيضا بها صلاة الجمعة عند بعض الشباب، نسأل الله السلامة والعافية. ولا يختم على الإنسان على قلبه إذا تركها 3 مرات متعمدا. صلاة أيها الأحبة يعني ما يحتاج أن أوصي فيها، ولكن من الأمور المهمة التي لا بد من التنبيه عليها. من الوصايا الصداقة والصحبة. اختر من تصاحب، من يأخذ بيدك إلى العلياء وإلى العلو وإلى السمو وإلى الرفعة. قل لي من تصاحب أقول لك من أنت. إذا كان واحد يصاحب أصحاب التدخين، أصحاب المخدرات، أصحاب اللعن، أصحاب الشتم، فمن يكون هذا الإنسان؟ يقول الله تبارك وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يوم القيامة كلهم أعداء إلا المتقين الذين اجتمعوا على القرآن، واجتمعوا على الصلاة، واجتمعوا على الطاعة، واجتمعوا على عبادة الله سبحانه وتعالى. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. انظر من تخالل، انظر من يكون رفيقك، انظر من يكون صديقك. المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. ويقول الشاعر: عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. وإذا ما صحبت القوم فاصحب خيارهم ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي. كم رأينا والله من تردى ومن ابتعد عن الله عز وجل بصحبة إنسان سيء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم بحفظه. من الوصايا: احذر من وسائل التواصل الاجتماعي. هي بين أيدينا، وهي من الوسائل التي هيئت لنا في هذا الزمن، ولكن فيها خير نعم، ولكن فيها شر كثير. فهي مفسدة للأخلاق والقيم، مفسدة للأخلاق والقيم. فالإنسان بمفرده مع جواله، وتعلمون ما في الجوال، ولذلك عندما تفتح الجوال وتنظر إلى مقطع وتنظر إلى صورة وتنظر إلى شيء معين، فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يراك، وأن الله يراقبك. الإنسان يمر عليه مقطع أو يمر عليه أشياء محرمة أو غير ذلك، ابعد عنها تماما. صحيح لم نقل اترك هذه الوسائل، لأن الإنسان يحتاج إليها، لكن حافظ على نفسك ولا تنزلق. فكثير من الشباب وقع في هذه المشكلة، نسأل الله أن يتوب علينا وعليهم. من الوصايا أيها الشباب وأيها الفتيات: من استطاع منكم الباءة فليتزوج. هذه وصية رسولنا صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم الباءة فليتزوج. وهذا توجيه من نبينا عليه الصلاة والسلام لأهمية الزواج للشاب وللفتاة. أنا أعلم يقول الإنسان: والله أنا ما عندي إمكانية، ويحتاج إلى صرف، ويحتاج إلى راتب شهري، وإلى غير ذلك، لكن الإنسان يحاول، وإذا كان والده قادر فليزوجه. وكذلك الفتاة، ليس عيبا أن الإنسان يبحث لبنته عن شاب يخاف الله ويتقيه. هل نحن أحسن من عمر رضي الله عنه؟ عندما عرض بنته لم يعرضها على النبي عليه الصلاة والسلام، عرضها على أبي بكر، ثم عرضها على عمر، ثم تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الوصايا الشباب والوظيفة. كن أيها الشاب مستقلا، معتزا بشخصيتك، واثقا في الله تبارك وتعالى. نعم، والدك يصرف عليك ويعطيك ولن يتأخر أبدا، لكن لا بد الإنسان أن يكون له عمل وحرفة، حتى ولو كان يدرس
يفعل يترك، ولكنه لا بد أن يكسب المال ولو من المال، يعني يكسب من المال ولو قليلا. وكذلك الأعمال الحرة، الإنسان يعمل في الأعمال الحرة البسيطة التي ستأتي بإذن الله عز وجل بالكثير. من الوصايا: كن عابدا لله ترقى المعالي. كن عابدا لله ترقى المعالي. فمن كان عابدا لله تبارك وتعالى ارتقى بإذن الله سبحانه وتعالى في درجات عند الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الشاب، أيها الفتاة، كن متعلما طوال حياتك، لأن بعض الشباب إذا خلص الجامعة قفل كل شيء. لا، الإنسان يطور نفسه في علمه، في دوراته، في نفسه، في مهاراته، في خبراته، يطور من نفسه حتى يلقى الله تبارك وتعالى. أخيرا أيها الأحبة وأيها الشباب وأيها الفتيات، عليكم بالدعاء، وعليكم باللجوء إلى الله سبحانه وتعالى في كل وقت وفي كل حين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. والله أيها الأحبة، ما دعا إنسان بدعاء إلا حققه الله سبحانه وتعالى ولو بعد حين. وتعلمون أن للدعاء 3 حالات: إما أن يستجيب الله عز وجل، أو يدخره لك في يوم القيامة، أو يدفع الله سبحانه وتعالى به من البلاء عنك. إذن أنت في هذه الحالة لست بخاسر عندما ترفع يديك إلى السماء. أخيرا أيها الأحبة، كل ما سبق من وصايا للشباب والفتيات، ولكنني أخص الفتيات. الله الله يا فتاة الإسلام في الحجاب، الله الله يا فتاة الإسلام في الحجاب، فالحجاب فريضة من الله تبارك وتعالى. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، يدنين عليهن من جلابيبهن أي تدني جلبابها من فوق رأسها على وجهها. هذا هو الحجاب، وهذا هو حجاب المؤمنات على عهد رسولنا صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. أسأله سبحانه وتعالى أن يصلح أولادنا وأولادكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح شبابنا وشبابكم، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.